كيماني بازيون ندي والهين دنسكام تجرى وتكمد لا تجرماني ندمان كيماني بازيون ندي والهين دنسكام تجرى وتكمد لا تجرماني ندمان مشلاني بس تلان الخالي بس دراس جوت مزوان كيماني بازيون ندي والهين دنسكام تجرى وتكمد لا تجرماني ندمان تغول هنا زكا نترمى غديها يندار سالي المدجر تغنت كبسان كيماني بازيون ندي والهين دنسكام تجرى وتكمد لا تجرماني ندمان Temperatura spada do jakichś 30 stopni i można pobiegać. كيماني بازيون